السلام عليكم، يا ريت نشوف الفيديو ده علشان كلامه مهم جدا. انا شاب عندي 20 سنه، اقسم بالله عايش اكني عندي 60 سنه. السلام عليكم يا شباب، باسمي عبد الرحمن محمد من اسكندريه. حصل معايا في 2023 في اواخر 2023 وكده. بدات ان انا كنت شغال في كافيه وكده، بدات ان انا اعمل مجهود، فبقيت برجع يعني بقى عادي بعمل مجهود برجع. قلت يمكن عشان اكلت من الشارع وكده بقى بيزيد اكتر، فقلت عادي ميكروب حلزوني وكده. رحت المستشفى قال لي ميكروب حلزوني، بطل اكل الشارع والكلام ده. رحت شغلت في العلمين في الساحل، اشتغلت امن هناك. بقيت بنام على طول، بقى وشي بقى مصفر، بقيت تعبان، بقيت خاسس، ما باكلش خالص. صاحب الشغل قال لي روح معلش اسكندريه، شوف انت مالك، اكشف وتبقى تعالى تاني، شغلك موجود كده كده يعني ما تقلقش. رحت كشفت عند دكتور بتاع معده وكده، قلت له انا برجع كل ما اجي اعمل مجهود، وكل ما اجي اطلع السلم. انا ساكن في الدور الثاني، لما اجي اطلع السلم احس ان انا عايز ارجع، وبقيت برجع ساعات. ولما كل ما اجي العب حجز كوره، كشف عليا وبتاع، قال لي بص الحمد لله يعني مش حاجه وحشه، كل يجيبه ربنا كويس، بس احنا لازم نعمل اشعه عشان نطمن. تمام ماشي، رحت عملت الاشعه. قال لي تضخم في الكبد والطحال، فضغطين على المعده، وبالتالي انت مش عارف انت تهضم الاكل. قلت له تمام، ايه الحل والكلام ده. جات بقى الدكتور تاني، قال لي حولني لدكتور اورام. رحت لدكتور اورام عندنا في اسكندريه، قال لي اعمل اشعه صبغه وبتاع. رحت عملتها الاشعه اهي. تمام، دي الاشعات، رحت عملتها. قال لي الحمد لله مش فيش ورم، مفيش اي حاجه، بس لازم تروح لحاجه اسمها معهد الكبد والكلام ده. وانا معهد الكبد دوت في منه فرعين، فرع في المنوفيه وفرع في القاهره. فانا ما اعرفش حد في المنوفيه، فرحت القاهره عشان كان قرايبي هناك. قلت عشان لو كده هروح يعني من البيت هناك جنبهم وبتاع. رحت معهد الكبد، قال لي لازم تعمل شويه حاجات دي في المستشفى القصر العيني وكده. رحت القصر العيني ولا ايه، معلش انا اسف، رحت القصر العيني. اتحجزت في القصر العيني 38 يوم، اقسم بالله 38 يوم. انا انتوا هتتخضوا من المنظر، اقسم بالله. كل ده يا جدعان، كل ده تحاليل في القصر العيني واشعاعات في القصر العيني. بس حطيتها في بتاع كده اهي، هي مش تحاليل من القصر العيني. طب ايه الحل؟ اعمل عينه تاني. عملت عينه تاني، مفيش برضو اي حاجه ظاهره خالص. طب التضخم ده ليه عندي تضخم؟ ليه في تضخم؟ قال لي عشان خاطر صفائح الدم واطيه وكده. إيه الحل يا دكتور؟ مش عارف اعمل ايه. قال لي لازم ناخده عينه من الغدد دي. لو خدت بعده ومشيت رجعت اسكندريه. اهملت شويه في حوار التعب دوت، بقيت بتعب اكتر، بقيت خاسس اكتر، بقيت ما باكلش، بقى وشي بدا يبان عليه وكده. فرحت مستشفى عندنا اسمه مستشفى الميري، زي القصر العيني كده، عشان اعمل عينه. عملت تحاليل قبلها واشعاعات وكده، مش هينفع عشان عندك السيوله عاليه. طب ازاي عندي السيوله عاليه، وازاي انا يعني عندي صفائح الدم واطيه وبتاع؟ قال لي مالهاش علاقه بالكلام ده. فرحت عملت اشعات تاني على بطني، وعملت تحاليل تاني، كانت تحاليلات كتير قوي. انا اقسم بالله عامل يعني فوق ال 500 تحليل لحد النهارده. عامل تحاليل ياما قوي. قال لو عسى حد مثلا من الدكاتره يشوفني، او حد من الدكاتره مثلا يعرفني، او يتواصل معايا. انا عايز حد يهتم بيا، بس عايز حد يوديني عند دكتور خاص، يعني دكتور زي دكتور غالي. انا شاب عندي 20 سنه، اقسم بالله عايش اكني عندي 60 سنه، وكتاب الله عايش اكني عندي 60 سنه. فانا كل اللي عايزه بس ان انتوا تدعوا لي. ادعوا لي، اعتبرني يا عم حد من الشارع ملوش لازمه. ادعي لي، ادعي لي يا عم، وقول لي ربنا يشفيك. يا ريت اي حد عنده دكتور، مثلا دكتور امراض دم، دكتور كبد، يا ريت يبلغني. اتمنى ان انتوا تدعوا لي، وشكرا جدا ان انتوا، شكرا معلش ان انت سمعتني من وقتك واخدت من وقتك يعني، معلش الدقيقتين دول. كل اللي عبد الرحمن طالبه ان بس حد يتبنى حالته، لان عبد الرحمن دايغ بقاله فترة على الموضوع ده، واكيد محدش يتمنى ان يشوف حد يعني عزيز عليه، او حتى اي حد حتى لو ما يعرفوش حد يكون بيمر بظروف زي كده. وللاسف الظروف حتى المادية ما تقدرش انها تسعفك في حاجة زي كده، وفي نفس الوقت انت كمان يعني عندك الحالة اللي انت فيها مش فاهمها، ولا حد عارف يشرحها لك. فمن فضلكم اي دكتور يقدر يتبنى حالة عبد الرحمن، او اي حد يقدر يتبنى حالة عبد الرحمن، يا ريت يتواصل معانا واحنا نوصله بعبد الرحمن. ربنا يشفيك وربنا يتم شفاك على خير يا رب.